السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمودة بمقطع جديد. مقطعنا لليوم راح نشوف فزعة العراقيين لآترو. شوفوا كمية الشعبيات اللي محبين آترو كم بعثوا له شعبيات، وشوفوا الإبداع والأساطير العراقيين شو عملوا. خليكم مع الفيديو وشوفوا الفيديو للآخر. ها عمر، ها صار الاول. ما يقدر حجي، ما يقدر. يلا ابوي اشتغلوا طيارات طيارات. انا العراقي فوق فوق، انا العراقي فوق فوق. احنا بنات تاريخي قال رجال وابطال وجبال، ما عندنا شيء محال. انا العراقي فوق فوق، انا العراقي فوق فوق. الكون ردد باسمنا والمرجله اصله لنا، الغيرة تمشي بدمنا. انا العراقي فوق فوق. ايش قايل؟ انا ما راح ادخل على التصنيف وشوف ايش قايل. شوف ايش قايل، حتى عليه حاكي. شوف عمر يدز شعبية. شوف لتر طياراتي يحكي عليه. شوف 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 اول مرة شوف ايش كاتب: يا صقعان ابو حسن وعمر. okay شوف شوف هنا داز طيارة ورب البيت ما توصل الحكومة. ابو حسن شوف شوف اكل زقي الدلفي. شوف لعد ايش قد ضاغطينهم احنا. شوف شوف يعني ايش قد ضاغطينهم. خلال ساعة واحدة المقطع طب نص مليون، يعني ايش قد ضغطهم. فهسه اريد ما يقدر ابو حسين الرجعة. يلا وهذا اترو. هاي 20 انزل. لا نزلته؟ لك عاش. اذا ما نزل خلينا على مدان ادز. ثواني بعده ما نازل. عاش ابو حسين نزل. دقيقة ما نزل، بقاله بقاله شوي، بقاله شوي. بعد ايش قد؟ بعد ايش قد؟ بعدنا سيارتين، 3 4 سيارتين. بارق تباوع. لا لا بقاله بقاله طيارة. بعد ايش قد؟ طيارة طيارة بعد طيارة، يراد له طيارتين بعد. بعد ايش قد؟ طيارتين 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 حجي. قطع ابوي قطع. ما بقى شيء، ما بقى شيء. ما يقدرون والله ما يقدرون. صعد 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 كفو. صعد صعد. رجع عمي. عمي غير هيبة. احنا اهلها. تسالهم كلمة كفو وطيب اولهم انا. انا العراقي فوق، انا العراقي فوق. واللي جحد قاس وكذوب، اهل الشيم اهل الجنوب، عدوهم والله كفو. حتى حساباتنا خلصت. انا العراقي فوق فوق. عراق راسي معتلي، سني واحب انا علي، وشيعة يا عالم هلي. انا العراقي فوق فوق، انا العراقي فوق فوق. شيعي واحب انا عمر، والتفرقة عمره قصار، عراقنا غصب انتصار. انا العراقي فوق فوق، انا العراقي فوق فوق. شيعة وسن احنا خوان، ما همنا خاس وجبان، التفرقة ما له مكان. انا العراقي فوق فوق، انا العراقي فوق فوق. كل العرب اخواننا وبلدانهم بلداننا، الله يعز اسلامنا. هذا العراقي فوق فوق، انا العراقي فوق فوق. احنا بنات التاريخ قال رجال وابطال وجبال، ما عندنا شيء.